السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل كولا أو صدر بشكل حرف الفي، سهل وبسيط، وهشرحه لكافة الأعمار، وإزاي كمان نقدر نكون منه جاكيت بسيط. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضل الله ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. فكرتنا النهاردة هي ازاي اقدر اكون جاكيت مفتوح او بلوفر مقفول، بس من قدام بيكون واخد شكل السبعة، يعني الصدر عندي يكون واخد شكل حرف الفي او رقم السبعة. ده بطريقة بسيطة جدا، هو بتشبه نفس فكرة الصدر المربع مع بعض الاختلافات هنقولها مع بعض دلوقتي، لكن نفس الترتيبة ونفس طريقة العمل هي. بنتبع طبعا المقاسات الخاصة بالصدر المربع، لكن عن طريق تقسيمة مختلفة شوية بتكون في شكل حرف الفي. عندي هنا أول فئة عمرية اللي هي أقل من سن السنة لسن 5 سنوات، بنبتديهم ب 48 سلسلة. طيب يا رندا، ازاي بقى من قبل السنة لغاية سن الخمس سنوات هي نفس سلاسل عدد البداية؟ الاختلاف بيكون في المقاس اللي هو بيكون عند الزاوية، يعني من عند الرقبة فوق، من أول جزء بشتغله لغاية ما أوصل لغاية تحت الإبط. ده المكان الوحيد هو اللي بيحدد لي المقاس اللي أنا محتاجاه. لكن سلاسل البداية احنا بنحددها على أساس دوران الرأس، وبنبتديهم ب 48 سلسلة للفئة دي كلها من سن أقل من سنة لغاية السن 5 سنوات. يعني بشتغل بال 48 سلسلة بنفس التقسيم اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي، لكن على اساس ان انا بشوف كل فئة عمرية الزاوية بتاعتها بالنسبة طبعا للصدر المربع بيكون ارتفاعها قد ايه. وليكن ان مثلا من سن 3 شهور الزاوية بتاعتنا بتكون 9 سنتي، فانا ببتدي اشتغل بنفس الطريقة دي لغاية ما اوصل 9 سنتي. طيب 6 شهور بنكون 9.5 سنتي، بفضل اشتغل لغاية ما اوصل 9.5 سنتي. سن السنة بيكون 10 او 10.5 سنتي، فبالتالي اللي بيفرق معايا هي الزوايا. وطبعا مقاسات الزوايا احنا قلناها مع بعض في اكتر من فيديو، وكمان ليها فيديو خاص بالصدر المربع هتبصوا تلاقوه موجود عندنا على القناة في شرح لكل المقاسات اللي بنقول عليها دي. اما دلوقتي بالنسبة لل 48 سلسلة بتكون تقسيمتها ازاي؟ بيكون عندي سلسلة في البداية اللي هي طبعا بتكون بداية السبعة، سلسلة من هنا وسلسلة من هنا، وعندي 4 سلاسل بيكونوا للزوايا، يعني دي زاوية فيها واحد، دي زاوية فيها واحد، هنا زاوية فيها واحد، هنا زاوية فيها واحد، يعني 4 سلاسل زيادة عن ال 48. تمام يا بنات؟ يعني أنا بقسم ال 48 على سلسلة هنا وسلسلة هنا و22 سلسلة ده بيكون الظهر، وعندي 10 سلاسل و10 سلاسل ده بيكون الجوانب اللي هي بتكون عند الأكتاف اللي هي بتكون فوق الكم. تمام. لكن الأربع سلاسل دول بيكونوا سلاسل إضافية عشان الزوايا. طيب السن من 5 سنوات لمقاس اكس سمول أو سمول أو ميديوم، نوصل لغاية سن ميديوم ب54 سلسلة. بفضل بردك أشتغل بنفس الطريقة. طيب تقسيمتي بتكون ازاي؟ سلسلة هنا في البداية وسلسلة هنا، وعندي 12 سلسلة عند الكم ده و12 سلسلة عند الكم التاني و24 سلسلة عند الظهر، وأربع سلاسل إضافية عند الزوايا. بفضل اشتغل بنفس الطريقة. ايه اللي بيفرق يا رندا؟ برجع تاني اكرر المقاس اللي بيفرق معاكي انك بتفضلي تعملي تزايد وتوصلي لغاية المقاس اللي هو فين؟ المقاس اللي يكون مرتاح معاكي لغاية تحت الابط، المكان اللي يوصل طبعا ان انا يكون الكم عندي او الايدين مرتاحة في الحركة. المقاس رقم 3 او الفئة الثالثة بيكون مقاس لارج واكس لارج، بنبتدي ب 66 سلسلة، بنقسمهم واحد وواحد، وطبعا ده هيكون ثابت معايا ان ببتدي بسلسله هنا وسلسله هنا، عندي 15 عند الكم ده و15 عند الكم ده و30 سلسله في الظهر، واربع طبعا سلاسل مقسمه على الاربع زوايا. الفئة رقم 4 اكس اكس لارج بنبتدي ب74 سلسلة، بتتقسم سلسلة سلسلة، 17 عند الأكمام و34 عند الظهر، وأربع سلاسل إضافية للزوايا. المقاس الأخير وهو اكس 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 لارج 3 اكس لارج بيكون عندي 80 سلسلة، ومتقسمين على أساس واحد واحد، 18 38 وأربع سلاسل زيادة أو إضافية بنقسمهم على الزوايا. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا احنا بنشرح النهاردة ازاي اقدر اكون جاكيت بشكل 7 من قدام او حرف الفي، او كمان بلوفر مقفول بس يكون بشكل حرف الفي او السبعة من قدام. عندي هنا 5 فئات عمرية، وعلى اساس ال5 فئات عمرية دول نقدر نشتغل الصدر دوت اللي هو طبعا كولا بشكل حرف الفي لأي سن او اي فئة عمرية. كل فئة عمرية منهم بتشمل
كتير من الأعمار. يعني عندي مثلا الفئة الأولى بتكون أقل من سنة لسن 5 سنوات. يعني بصوا بتاخد من اللي أقل من السنة لغاية ما أوصل سن 5 سنين ببتدي ب48 سلسلة. طيب يا رندا ازاي ابتدي ب48 سلسلة لكل الفئات العمرية دي؟ وايه اللي هيفرق ما بينها وبين ايه المقاس الاكبر؟ اللي هيفرق بينها وبين المقاس الاكبر ان هي طبعا الكولا من فوق بتكون مقاس واحد، لكن الفرق الوحيد والاختلاف الوحيد هو في المكان اللي انت بتفضلي تشتغلي لغايه ما توصلي له، اللي هو توصلي لغايه المكان اللي هو بيكون مقاس تحت الابط. بتشوفي كل فئه عمريه او كل سن بتشتغلي له الكولا دي بتفضلي تشتغلي لغايه ما توصلي للمكان اللي هو بيكون تحت الابط للطفل او للشخص اللي انت بتشغلي له الكولا اللي هي بشكل حرف الفي. يعني مثلا بتاخد نفس المقاسات اللي هي الخاصه بالصدر المربع اللي احنا شرحناه مع بعض اكتر من مره. بتاخدي من المقاسات الصدر المربع بتاخدي مقاس الزوايا اللي هي بتكون من عند الرقبة لغاية تحت الإبط. فرضا احنا بنتكلم مثلا على سن 3 شهور، في سن 3 شهور بيكون عندي الزاوية عشان اوصل لسن مناسب ان انا اوقف تزايد، فببتدي بيكون عندي الزاوية 9 سنتيمتر. تمام، بفضل اشتغل لغايه ما اوصل يكون الزاويه عندي من اول الرقبه لغايه تحت الابط تكون 9 سنتيمتر. نفس المقاس ده هو اللي بتبعه بردك بالنسبه للكولا اللي بشكل حرف الفي. اني ببتدي بعدد السلاسل هو لكن بفضل اعمل تزايد لغايه ما اوصل الكولا معايا لسن 9 سنتي. بالنسبه لسن 6 شهور بيكون 9.5 سنتي او 10 سنتي. بالنسبه لمقاس السنه بتكون حوالي 10 او 10.5 سنتي. يعني بتكون اختلافات بسيطه يا بنات. تمام، فاحنا بالنسبه لمقاس الزوايا هناخده من فيديو الصدر المربع لكافه الاعمار، وموجوده عندنا على القناه اللي يحب يراجعه. اتمنى طبعا انه يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينال اعجابكم. زي ما قلنا مع بعض من البدايه، الفئه الاولى اللي هي اقل من سنه لسن 5 سنوات بتبتدي ب 48 سلسله. هشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 4 ملم. طيب بتتقسم ازاي؟ بتتقسم ان بيكون عندي سلسله في البدايه وسلسله في النهايه، 10 للكتف ده و10 للكتف التاني، وعندي 22 سلسله للظهر. بالاضافه لايه؟ بالاضافه اللي انا بزود على ال 48 سلسله دول بزود كمان 4 سلاسل بخليهم للزوايا، زاويه دي واحده ودي واحده ودي واحده ودي واحده. طيب الفئة العمرية التانية من سن 5 سنوات ليه كمان بتاخد معاها اكس سمول وبتاخد مقاس سمول وبتاخد مقاس ميديم. يعني كده ابتدينا نخش في فئة طبعا للكبار من 5 سنين للكبار. ببتدي ب54 سلسلة، وزي ما قلنا مع بعض اللي بيفرق السن ده عن السن ده المقاس اللي هو بيكون بتشتغلي لغاية ما توصلي للمقاس اللي بيكون تحت الإبط، المقاس الكم المناسب لكل فئة عمرية. بتتقسم ازاي ال 54 سلسلة دي؟ واحد سلسلة في البداية، سلسلة في النهاية، 12 للكتف ده، 12 للكتف التاني، 24 سلسلة للظهر، وعندي بالإضافة كمان زيادة على ال 54 4 سلاسل زيادة للزوايا الأربعة. الفئة العمرية رقم 3 بتبقى طبعا مقاس لارج وإكس لارج. بنبتديهم ب66 سلسلة مقسمة في الصدر عندي واحد وواحد، في يعني بداية ونهاية سلسلة واحدة بس. الكتف ده 15، الكتف التاني 15، الظهر 30، 4 سلاسل إضافية زيادة للزوايا الأربعة. المرحلة اللي هي رقم 4 هتكون مقاس إكس لارج. بتبتديها بمقاس 74 سلسلة، بتكون مقسمة واحد في البداية والنهاية، 17 للكتف ده و17 للكتف التاني، و34 سلسلة بتكون للظهر، وأربع سلاسل للزوايا إضافية. يعني ملهاش علاقة بال74 سلسلة. بعد ما بقسم ال74 سلسلة بزود 4 سلاسل زيادة. الفئة العمرية الأخيرة وهي مقاس 3 إكس لارج اللي هو طبعا أكبر مقاس ممكن نشتغله، بيكون وطبعا للي بعده يعني أكتر من ال3 إكس بردك هتشتغليه ب80 سلسلة مقسمة، سلسلة في البداية سلسلة في النهاية. عندي طبعا 4 سلاسل الزوايا دي إضافية، وعندي 18 للكتف اليمين، 18 للكتف اليسار، و38 سلسلة بالنسبة للظهر. دي كل الفئات العمرية اللي ممكن اشتغل بيها الصدر اللي هو كولا بشكل حرف الفي او الصدر اللي بيكون بشكل السبعة. طيب تعالوا نبتدي نشتغل عملي. بسم الله الرحمن الرحيم. وده طبعا المقاسات كلها اهي، بس بالعرض عشان تكونوا واخدين كل المقاسات، وبالطول اهي برضك، يعني نقسمها شوية عشان كادر الكاميرا. بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنبتدي نكون مجموعة السلاسل بتاعتنا، ولازم يكون معانا طبعا ماركر. بسم الله. في البداية بسيب مسافة من الخيط بسيطة والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة
اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي في البداية اكون سلسلة، ودي طبعا سلسلة في البداية، بعديها سلسلة للزاوية، ودي واحدة من الأربعة الإضافية. سلسلة الزاوية هبتدي أضيف فيها الماركر علشان دايما أعرف إن المكان ده هو اللي هشتغل فيه الزاوية بتاعتي. في طريقتين نشتغل بيهم الزاوية. طريقة ان انا بيكون عندي فراغات في منتصف الزاوية، فدي بشتغل فيها سلاسل. الطريقة التانية ان انا مش عايزة فراغات خالص في مكان الزاوية، فبشتغل بدل السلاسل، يعني مثلا بدل ما اشتغل سلسلة او سلسلتين في المكان ده، بشتغل عمود بلفة زيادة. يعني مثلا انا عندي الزاوية بتكون مكونة من عمود سلسلة عمود، او عمود سلسلتين عمود، او عمود او عمودين مثلا سلسلتين عمودين، يعني على حسب ما انتوا حابين. بالاضافه بقى ان انا بدل ما اشتغل عمود سلسله عمود، فبشتغل 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. هرجع بعد كده نشتغل على اول سن او اول فئه عمريه. اول فئه عمريه عندي هنا هي اللي هي طبعا اقل من سنه لسن 5 سنوات. هنبتدي بسلسله، وبعد كده 10، وبعد كده 22، وبعد كده 10، وبعد كده سلسله. سلاسل الاربعه اللي احنا بنشتغل فيهم الزوايا اللي انا بضيف فيها الماركر. طيب العدد اللي جاي هو 10 سلاسل. 1 بسم الله، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. طيب رقم واحدة كمان بعد ال10، ودي الايه يا رندا؟ دي للزاوية. احنا اتفقنا يكون معايا 4 سلاسل للزاوية. بعد كده هشتغل 22 سلسلة. 24 ده السن اللي بعده. لا، 22 سلسلة هيكون مقاس الظهر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. كده انا عندي خلاص مقاس الظهر تمام. بعد الظهر باخد سلسلة واحدة بس وهضيف فيها الماركر بتاعي. ارجع تاني اكون 10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كونا ال10. هرتفع بعد ال10 سلسلة واحدة بس وهضيف الماركر الأخير. بعد ما خلصت الماركر الأخير برتفع سلسلة، وهي طبعا السلسلة الأخيرة اللي بتكون عندي البداية. يبقى أنا عندي أهو الصوف بيكون بالشكل ده. نبتدي الصدر عندي اهو بالشكل ده. من هنا طبعا ما بيكونش مش مقفول على بعضه، من هنا هتبتدي عندي السبعة بتكون مفتوحة. طيب تعالوا بقى نبتدي نشتغل. في البداية ببتدي اعمل ايه؟ انا عندي السلسلة دي هي اول سلسلة هبتدي اشتغل فيها. هرتفع بعدها 1 2 سلسلة، وهعتبر السلسلتين دول عبارة عن ايه يا بنات؟ هعتبر السلسلتين دول عبارة عن مجرد سلاسل سنادة بس تسند لي المكان اللي هشتغل فيه. دايما لغاية ما توصلي للمقاس اللي انت هتوصلي له او للمقاس اللي انت حباه، اول سلسلة واخر سلسلة او اول فراغ واخر فراغ هتعملي فيه تزايد انكريس، تشتغلي فيه مرتين. هلف الخيط على الابره. انا معايا حلقه عشان اشتغل بغرزه العمود بلفه. طيب نقدر نشتغل بالعمود، بالنصف عمود، بالحشو، باي غرزه انت حباه. هشتغل عمود بلفه. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده اصبح معايا حلقتين. هسيب السلسلتين واروح بقى لاول غرزه عندي مفروض اشتغلها. بشتغل فوقيها انكريس تزايد، يعني بشتغل فوقيها مرتين. هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هلف الخيط واخرج منهم. بما اني بشتغل تزايد فهشتغل كمان مرة في نفس الفراغ. يبقى انا عندي كده ده بداية السطر. تمام يا بنات؟ طيب انا هنا ده مكان الماركر. هشيل الماركر بس مؤقتا وهروح مكان الماركر. مكان الماركر بشتغل فيه ايه؟ لو انا زي ما قلت لكم مش عاوزة فراغات هشتغل فيه 3 عمود. لو هستخدم سلاسل في المنتصف فهشتغل عمود سلسلة عمود، او عمود سلسلتين عمود، او عمود 3 سلاسل عمود زي ما انتوا حابين. وممكن كمان مكان الزاوية يكون عمودين سلسلتين عمودين، او عمودين 3 سلاسل عمودين. انتوا بتحددوا مقاس الزاوية على اساس سن الشخص او البيبي اللي بتشتغلوا له الجزء ده اللي هو الصدر. طيب لو بشتغل لبيبي افضل ان انتوا تشتغلوا عمود سلسلة عمود. لو اكبر شوية من البيبي اشتغلوا عمودين سلسلتين عمودين. لو سن كبير خالص ممكن تبتدي تشتغلي ب3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. ما تكبريش عن كده مهما كان السن او الفئة العمرية.
بما اننا بنشتغل سن صغير فهشتغل عمود، سلسلة، كمان في نفس الفراغ عمود. طيب انا هنا دلوقتي ابتدى الكولة بتاعتي تبان اهي. مكان السلسلة بضيف الماركر تاني. فوق كل غرزة من الغرز العشرة اللي جاية بشتغل غرزة عمود بلفة واحد، واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، عشرة. العشرة كاملين، يعني الأعداد بتاعتي كلها كاملة. بشتغل فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة واحد. وصلنا تاني للزاوية زي ما احنا محددين الزاوية في البداية، كل الزوايا تكون زي بعضها. اشتغلنا في البداية هنا الزاوية الأولى عمود سلسلة عمود، إذا كل الزوايا هتفضل معايا عمود سلسلة عمود، عمود سلسلة، كمان في نفس الفراغ عمود. ارجع تاني اضيف الماركر، وانا مش محتاجه اضيفه لان مكان السلسله بيكون ايه، فراغ، وواضح جدا ان هو ده الزاويه بتاعتي. ارجع اشتغل على كل سلسله من ال 22 دول عمود، يعني 22 عمود، وفي الزاويه بشتغل عمود سلسله عمود، وارجع 10 عمود، وفي الزاويه عمود سلسله عمود، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين اخر غرزه موجوده عندي بدخل اشغل فيها عمودين، يعني انكريز كده، واحد عمود، نسحب معانا الخيط ده نخفيه معانا في الخلف كده، ونرجع تاني كده العمود رقم 2. هبتدي عشان ارتفع سطر جديد عندي برتفع سلسلتين، واحد، اتنين، هلف شغلي الناحية التانية. اول غرزة عندي انا طبعا كنت، او اخر غرزة عندي تحت اشتغلتها من فوق هتكون اول غرزة، بجيب بقى خيط البداية ده عندي كده في الظهر، وتاني ارجع اول غرزة واخر غرزة بيكون فيها انجريس تزايد، يعني بشتغل فيها مرتين. اشتغل عمودين كده، واحد، وكمان مرة في نفس الفراغ، اتنين، زي ما احنا شايفين. وبعد ما خلصت اول غرزة هبتدي اشتغل على الغرزة اللي بعدها، كل غرزة منهم غرزة عمود ولفة واحدة، واحد، واللي بعدها كمان واحد، وكده بكون وصلت لسلسلة الزاوية. سلسلة الزاوية طبعا العمود اللي كان عندي في الزاوية تحت عمود سلسلة عمود، عمود دوت بيكون مع المجموعة دي بشتغل عليه، والعمود التاني بشتغل عليه مع المجموعة التانية. طيب المجموعة اللي هي رقم كان فيها 10 عمود، باخد عمود من الزاوية هنا وباخد عمود من الزاوية هنا، اذا العشرة بيزيدوا اتنين، واحد من هنا وواحد من هنا، بيكونوا 12. بالنسبة للمجموعة ال22 غرزة، باخد غرزة من الزاوية هنا وغرزة من الزاوية هنا، بيكونوا 24، يعني باخد عمودين زيادة على العدد. بالنسبة لغرز البداية طبعا بيكون عندي هنا انا بكون مشتركة مع زاوية واحدة، فباخد منها عمود واحد بس، بيزيد مع العدد اللي كان معايا. يعني انا اول سلسلة اشتغلت فيها 2 عمود بلفة، مع واحد من الزاوية بقوا 3. فوق انا عندي الاولى اشتغلت عليها عمودين مع العمود اللي كان تحت، ومع العمود اللي كان تحت عندي في الزاوية اهو، يبقى كده عندي كام، 1 2 3 4. وهشتغل في الزاوية عمود سلسلة عمود، يعني هيكون عندي البداية 5، يعني تحت كانوا 3 هنا هيكونوا 5. طيب الزيادة ليه بقت 2 يا رندا مش واحد زي ما انتي قلتي؟ انتي قلتي هناخد واحد من الزاوية. ما ننساش ان احنا في البداية كمان بنزود عمود. تمام، نبتدي نشيل الماركر، انا مش محتاجة خلاص الماركر او العلامات، شكرا. هبتدي اشتغل لان عندي مكان السلسلة زي ما احنا شايفين واضح وباين كويس جدا. عمود سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. ارجع اشتغل على كل عمود من الاعمدة طبعا اللي جاية، اللي هم كانوا كام، كانوا 10 وزادوا عمود من هنا وعمود من هنا بقوا 12 كده. واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية،
9. وبعتذر على صوت الماركر اللي هو عمال يحتك بالتيبل، بس هنشيلهم دلوقتي. احنا كده اشتغلنا كام ده؟ طبعا عمود الزاوية ماليش علاقة بيه، انا ابتديت العد من هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب انا اشتغلت كمان بالاضافة لل 12 ده اول عمود من الزاوية دي، اللي هو عفوا تاني عمود من الزاوية الاولى، هيكون عندي كده كام؟ 12 وعمود بقوا 13. وهشتغل في الزاوية اللي جاية دي فوق السلسلة عمود سلسلة عمود، اول عمود منهم هيكمل لي هنا كام؟ 14 غرزة عمود بلف. ببتدي العد من بعد السلسلة هي بتكون الزاوية، لكن بعد كده ببتدي اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. هاخد السلسلة واشتغل العمود رقم 2 من الزاوية دي. رقم 2 بيكون اول واحد من المجموعة اللي بعدها، تمام؟ واول واحد من الزاوية دي هيكون اخر عمود في المجموعة دي. بفضل اشتغل بنفس الطريقة. بصوا بقى شكل الكولة معايا بدأ يكون واضح زي ما احنا شايفين. طيب يا رندا، انا محتاجة ان انا اشتغل الكولا دي لسن اقل، يعني اللي هو مثلا 3 شهور 6 شهور سنة. اشتغل بخيط صوف اقل سمكا مع ابرة اقل في الحجم، يعني اشتغلي مثلا بخيط ارفع من ده شوية، هو دوت مائل لسه سميك شوية يا بنات، يعني اتخن شوية من متوسط السمك. انا بعتبره متوسط بس هو انا حاساه اتخن شوية، ناخد بالنا. مع ابرة، او ممكن اشتغل بنفس سمك الخيط بس مع ابرة رقم 3 او 3.5 مليمتر. تمام؟ هتقللي بس رقم الابرة او سمك الخيط بنفس العدد اللي احنا بنشتغل. ابتدي اشتغل على كل غرزة غرزة زيها لغاية ما بوصل للماركر. فوق السلسلة اللي عند الماركر بشتغل عمود سلسلة عمود، وهكذا عمود فوق كل عمود، وفوق الماركر عمود سلسلة عمود. في النهاية بشتغل على كل الأعمدة اللي بتقابلني بعد كده. ده 1 2. رقم 3 والأخير أيا كان العدد بتاعه، الأخير دايما هيكون فيه تزايد، يعني بشتغل فيه مرتين، والأول كمان هنا بيكون عندي فيه تزايد. بفضل اشتغل بنفس الطريقة دي، ان انا بعد كده هرتفع سلسلتين في نهاية السطر، وابتدي اكرر بنفس الطريقة. هكمل لغاية ما اوصل هنا للزاوية دي وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. نبتدي نشتغل في مكان اخر عمود عندي الاول. لا كده خلاص اشتغلنا العمود كده مكان الزاوية. عمود سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ، عمود. ارجع تاني اشتغل على الاعمدة اللي بتقابلني فوق كل عمود عمود لغاية ما بوصل للزاوية اللي بعدها. بكده بكون وصلت لنهاية الزاوية الأخيرة اهي. المجموعة طبعا اللي هي كانت في البداية عندي 22 سلسلة، وبعد كده في السطر الأول كانت 24 عمود. في السطر التاني ده بيكون 26 عمود، لأنها بتاخد عمود من هنا وعمود من هنا. داخل سلسلة الزاوية بشتغل عمود سلسلة كمان عمود في نفس الفراغ، وارجع اتبقى لي هنا ايه يا بنات؟ 1 2 3 أعمدة. أول عمود بشتغله عمود، واللي بعده كمان عمود، اخر عمود انكريس تزايد، يعني بشتغل فيه مرتين. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 زي ما احنا شايفين. طيب تعالوا نشوف بقى شكل الكولة بتاعتنا اهو. تبتدي شكل الكولة اهي. بصوا بعد الزوايا طبعا هيبتدي الشكل عندي هنا ياخد ميل لغاية ما يقفل شكل ايه؟ السبعة من هنا ومن هنا. طيب من السطر ده هو نفس السطور اللي بكررها او بفضل اكررها لغاية ما اوصل لمقاس الزاوية اللي انا محتاجاه، او المقاس اللي هو بيكون بيوصل لغاية ما اوصل لتحت الابط للشخص اللي انا بعمله ايه؟ الجاكيت او البلوفر. 1 2 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. ما بعتبرش السلاسل دي اي حاجة خالص من العدد. هبتدي في اول غرزة تاني بشتغل غرزتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. طيب يا رندا، لو انا مش عايزة ارتفع سلسلتين الارتفاع دول وابتدي اشتغل سلاسل ارتفاع، بعتبرها عدد من العدد اللي معايا، يبقى هرتفع 3 سلسلة مش 2، وهعتبرها اول عمود بلفة موجود عندي، لكن في نفس المكان هو العمود الاول ده هبتدي اشتغل عمود واحد بس. السطر اللي بعده 3 سلاسل في 3 سلسلة ببتدي بقى اشتغل فيها مرتين. تمام؟ فانا بفضل الطريقة دي، لكن انتوا لو عايزين تشتغلوا الطريقة التانية مفيش اي مشكلة. وفوق كل عمود عمود بعد ما اشتغلت تزايد على اول غرزة، وطبعا زيه بالظبط تزايد على اخر غرزة. هبتدي اشتغل عمود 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 كده. دي اخر غرزة عندي.
طيب بعد ما خلصت كده الغرز بتاعتي كلها وصلنا للزاوية، بشتغل فيها عمود، سلسلة كمان في نفس الفراغ عمود، او بشتغل 3 عمود بلفة، وبعتبر العمود اللي رقم 2 اللي هو في المنتصف بيكون هو العمود طبعا بتاع الزاوية بتاعي. بكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده، اني بشتغل فوق كل عمود عمود لغاية ما اوصل لسلسلة الزاوية، بشتغل عمود سلسلة عمود، وهكذا فوق كل عمود عمود، وفي الزاوية بتكون زاوية زيها بالظبط عمود سلسلة عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بشتغل فوق اخر عمود عندي 2 عمود بلفة. هكمل بقى بنفس الطريقة 4 أو 5 سطور تاني، او على حسب طبعا المقاس اللي احنا هنوصل له للمكان اللي بيكون عندي تحت الإبط للشخص اللي احنا عايزينه. طبعا احنا بنشتغل على سن اقل من سنة لسن 5 سنوات. تمام، هكمل لغاية ما اوصل لمقاس الصدر اللي انا محتاجاه وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده اشتغلت 8 سطور، وكان ممكن اشتغل سطر كمان يبقى 9 سطور، او كمان سطر يبقى 10 سطور. يعني اقصى حد ممكن اشتغله في المكان في المقاس ده لغاية 10 سطور ارتفاع. تمام يا بنات؟ طيب المقاس ده كده هيلبس معايا سن من 4 ل5 سنوات، بحجم صوف زي ما احنا شايفينه، مائل للسميك، مع ابرة رقم 4 ملم. طيب يا رندا، انتي قلتي لو احنا عاوزين نعمله لسن اصغر من كده، طبعا في الفئة اللي هي من اقل من سنة لسن 5 سنوات بنستخدم نفس السلاسل. احنا مش عارفين نصدق الموضوع اللي انتي بتقوليه ده. طيب هوريكم حاجة بسيطة. بسم الله الرحمن الرحيم. ده صدر تاني بنفس عدد السلاسل، بنفس عدد السطور اللي احنا ارتفعناها. بصوا الفرق قد ايه في المقاس. طيب ايه اللغز او حل اللغز في النقطة دي؟ في حجم الابرة، ان الابرة دي 3.5 مليمتر، الابرة اللي اشتغلنا بيها اللون الاحمر او البطيخي 4 مليمتر، يعني زيادة 1 ملي، بالاضافة لان سمك الخيط هنا مختلف عن سمك الخيط هنا. بصوا هتبصوا تلاقوا ان ده ارفع من ده. تمام يا بنات؟ يعني انا بحجم الابرة وسمك الخيط اقدر اتحكم في مقاس الجاكيت سواء اصغر او اكبر. ده طبعا بالنسبة لكل الفئات اللي احنا شرحناها مع بعض. طب انا لو عاوزة اعمل اصغر من كده، يعني فرضا ان انا عندي الجاكيت ده يلبس بداية من سن 2 وكمان 3، واحنا قلنا ده طبعا 4 و5، يعني ده 2 و3 سنين. طيب لو عايزة اصغر هستخدم ابرة رقم 3 مليمتر، ممكن استخدمها مع نفس سمك الخيط ده اللي هو متوسط السمك، بس مع ابرة اقل هكون 3 مليمتر. وممكن استخدم خيط ارفع مع ابرة اصغر، يعني ممكن استخدم بدل 3 نستخدم 2.5 مع ارفع شوية من الخيط، او 2 مع نفس الخيط هو اللي احنا استخدمناه مع ال2.5. تمام يا بنات؟ في الحالة دي هتبص تلاقي ان بنفس عدد السلاسل اللي احنا ابتديناها بتعملي حجم اكبر او حجم اصغر، ده بيرجع لحجم الابرة اللي انتي بتشتغلي بيه وسمك الخيط كمان يا بنات. طيب تعالوا نكمل بقى، لو احنا عاوزين نكمل تعالوا نكمل باللون دوت، هيكون اوضح كمان في التصوير. طيب بصوا بقى، احنا قلنا احنا ممكن نعمله بلوفر مقفول او جاكيت مفتوح. لو انا هعمله بلوفر مقفول هعمل كده من نفس المكان اللي انا واقفه فيه، اللي هو طبعا كان نهايه السطر عندي، هروح لاول غرزه عندي في الجهه التانية واقفل بغرزه منزلقه بالشكل ده. بقى انا كده قفلت ايه؟ قفلت الصدر بتاعي. وفي المكان ده هبتدي ارتفع سلسلتين وابتدي اشتغل ايه؟ العمود الاول بتاعي فوق اول عمود، فوق كل عمود يقابلني عمود بلفه لغايه ما اوصل للزاويه. بس انا النهارده مش بشرحه بشكل ايه؟ مقفول. يعني بصوا هو كده خلاص، لو انا قفلته هيكون ايه؟ شكل بلوفر مقفول. لو انا مش عاوزه اخلي دايما سلاسل البدايه عندي تكون في المكان دوت، هقفل بمنزلقه او هقفل بخيط وابره، وهقص الخيط وابتدي ايه؟ الشغل بتاعي من عند الزوايا، من عند الزاويتين دول ببتدي اوصل خيط جديد وابتدي اشتغل ايه؟ هتكون بدايتي ونهايتي هي في نفس المكان اللي هو بيكون جانب البلوفر. تمام؟ ده لو انا هعمله مقفول. طيب انا مش هعمله مقفول، انا عايزاه جاكيت مش بلوفر. برتفع بقى السلسلتين وابتدي اشتغل بشكل طبيعي. هنا بقى انا مش هبتدي اشتغل خلاص تزايد، انا هشتغل فوق كل غرزة واحدة بس. طالما وصلت الحجم السبعة بتاعتي، والسبعة بتاعتي قفلت، وطبعا هو اساس وشرط معايا ان السبعة بتاعتك تقفل زي ما احنا شايفين. يعني مش بس ان انتي تشتغلي لغاية ما توصلي للمقاس الزاوية اللي انتي محتاجاه، لا، شرط كمان معاكي ان انتي تقفلي ايه؟ السبعة زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. بفضل اشتغل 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 لغاية ما تقفل معايا السبعة. علشان كده قلت لكم ان حل اللغز كله في حجم الابرة وسمك الخيط. عمود فوق كل عمود يقابلني،
نقدر نشتغل الجاكيت كله بلون واحد، نقدر نشتغله باكتر من لون، وبعد كده بنزينه بفراشات، بورود، وردة منتفخة، اي حاجة طبعا احنا حابين، بقلوب، بأي شيء انت حابة تشتغليه، يكون حتى 3D بارز وتشتغليه وتزيني بيه الجاكيت او البلوفر اللي انت بتشغليه. عمود فوق كل عمود يقابلني لغاية ما اوصل لأي زاوية من الزوايا. هي طبعا في المكان الصغير ده اول زاوية عندي، خلاص قربت معانا اهي. بشتغل فوق كل عمود عمود واحد بس، بدون اي تزايد، ولا في اول السطر ولا في اخر السطر خالص. اخر عمود عندي اهو كده، وصلت المكان السلسلة اللي في الزاوية هشتغل فيها عمود، وهمشي همشي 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 لغاية ما اجيب الزاوية التانية. الزاوية التانية اهي هجيبها كده قصاد اختها بالشكل ده، وابتدي اشتغل فيها فوق السلسلة عمود. انا اشتغلت عمود في الزاوية هنا واشتغلت عمود في الزاوية هنا، ده كده خلاص مكان الكم عندي. تمام يا بنات، دي دايرة الكم بتاعت الجاكيت او البلوفر لو انا قافلاه. هنبتدي بردك نكمل نشتغل بقى على كل غرزة غرزة لغاية ما بوصل لمكان الزاوية التانية. بشتغل هنا عمود، وبجيب الغرز دي كلها اسيبها واجيب الزاوية التانية قصادها، وابتدي اشتغل في المكان التاني. هنا عندي عمود بلفة واحد، وارجع اشتغل على كل الغرز دي اعمد. بس انا مش هسيبكم في كل ده، هشتغل بس ايه عمود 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 لغاية ما اوصل للزاوية التانية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. رجعت لكم تاني وكده وصلت خلاص لاخر عمود عندي قبل الزاوية التالتة. هشتغل في مكان السلسلة داخل الزاوية عمود، هسيب كل الاعمدة دي وهجيب طبعا الزاوية التانية قصادها كده. لكن انا لما بشتغل على مكان الزاوية نفسها المقابلة ليه بالشكل ده اهو، وابتدي اشتغل فوق كل عمود يقابلني عمود بلفة واحد لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. كده بكون خلاص وصلت لاخر الغرز. بردك هنا مش هعمل تزايد، خلاص انا كده كده وقفت التزايد. بصوا يا بنات بقى، اصبح عندي اهو الشكل بتاعي بالشكل ده. كده احنا خلاص الجاكيت بتاعنا تمام. عندي هنا خلاص مقفول، عندي كده يعتبر دائري، بس طبعا هو مش مقفول من القدام هنا لان هو جاكيت مفتوح. لكن انا عندي خلاص الغرز كلها من تحت هنا كلها خلاص بقت ايه على خط واحد. مكان الاكمام اصبح هنا وهنا خلاص مظبوط زي ما احنا شايفين. بكمل الجاكيت بتاعي ان انا ببتدي ارتفع سلسلتين زي ما احنا هنعمل مع بعض دلوقتي، وبشتغل لغايه ما بوصل نقول مثلا كمان 10 سطور لغايه ما بوصل لطول الجاكيت. بس هنقلل منه 5 سنتي لان في ال5 سنتي دول هنبتدي نشتغلهم مع بعض في نهايه السطور بطريقه غرزه البليسيه، سواء تشتغليها عمود وعمود يعني عمود امامي وعمود خلفي، او 2 عمود امامي وواحد خلفي، او 2 امامي و2 خلفي، يعني زي ما انت حابه تقدري تشكليها زي ما انت عاوزه. في نهايه السطور تشتغلي 3 سطور، تشتغلي 5 سطور، تشتغلي 10 سطور، زي ما انت عاوزه. بردك حجم الكمر او الاسوره اللي بتكون عندك في الجاكيت من تحت او في اطراف طبعا اللي هي الاساور بتاعه الايدين. هكمل حوالي 10 سطور وبعد كده ارجع لكم كمان نكمل مع بعض. بس قبل ما اسيبكم هوريكم كمان ازاي بردك بنبتدي نشتغل الاكمام مع بعض. نجيب بس خيط مختلف وليكن اللون الابيض، وممكن نشتغل الجاكيت كله على فكرة باكتر من لون. هنبتدي منين بقى نشتغل؟ عندي هنا، تعالوا نبتدي نشتغل من عند المكان اللي في المنتصف ده بالظبط. بسيب مسافة من الخيط وبدخل. انا عندي هنا زي ما احنا شايفين في المكان اللي في المنتصف ده ما بين العمودين، لان انا من ناحية الجاكيت نفسها هي خلاص غرز عندي هشتغل عليها. لكن انا لعند الاكمام بيكون عندي قبل ما امشي على غرز طبيعية بيكون في هنا عمود وفي هنا عمود. هنزل بس من تحت ايه الفراغ، اسحب الخيط ده، خلي حتى خيط البداية في الداخل كده، وبعد كده هرتفع 1 2 سلسلة، وزي ما قلنا مع بعض هما مجرد سلاسل ارتفاع معايا. طيب انا عاوزة ابتدي اشتغل على المكان ده.
شايفين عندي مكان العمود اللي بالعرض ده انا مش عايزه يكون عندي فيه فراغات خالص. هنزل من عرض العمود من تحت كده، الف الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره والحلقه الاساسيه. هرجع الف الخيط تاني وفي نفس الفراغ هو ادخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره. هيقابلني بقى اول عمود بلفه هنا موجود، هدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من بسم الله الرحمن الرحيم من حلقتين واخلي الاخيره. كده معايا 4 حلقات، الحلقه الاساسيه مع 3 حلقات ال3 اعمده اللي انا اشتغلتهم لغايه نصهم كاني بالظبط اشتغل غرزه كلاستر. هسحب الخيط واخرج من الاربعه دول مع بعض. انا محتاجه ان هم يكونوا من فوق في فراغ واحد بس، يعني غرزه واحده بس، مش عايزه عدد زياده، لكن من تحت محتاجه ان هم يكونوا اكتر من مكان عشان اسد الفراغ كله. يعني كان لازم اشتغل على كل الفراغات دي عشان بصوا ما يبانش عندي اي فراغ وانا شغاله. لكن بعد كده هبتدي اشتغل على كل عمود يقابلني، طالما عندي حرف في عادي بشتغل عمود واحد بس، عمود فوق كل عمود لغاية ما بوصل للجهة التانية. كده بكون وصلت خلاص لاخر عمود عندي في الجهة دي. طبعا السطر دوت يا بنات بنشتغله بردك بنفس اللون السطر اللي احنا ختمنا بيه الصدر بتاعنا، يعني نفس اللون اللبني. لو انتي هتغيري اللون غيريه بعد السطر ده عشان بس شغلك يكون مظبوط. بدخل في الغرزة الأخيرة أسحب الخيط وأخرج، أسحب الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الحلقة على الإبرة. ألف الخيط عندي هنا العمود اللي جاي بالعرض، بدخل أسحب الخيط وأخرج وأشتغل عمود لغاية نصه، كمان عمود في نفس الفراغ لغاية نصه زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وكمان بلف الخيط وفي نفس الفراغ اللي كان عندي تحت بسحب الخيط واخرج زي ما احنا شايفين كده. بقى عندي 5 حلقات، اسحب الخيط واخرج من ال5 حلقات، يعني تقدري تشتغلي عدد الغرز اللي انت محتاجاه. هنا انا اشتغلت 3 وبالاضافه طبعا للحلقه الاساسيه، هنا اشتغلت 4 بالاضافه للحلقه الاساسيه. في النهايه خالص في اول غرزه اشتغلتها بقفل بغرزه منزلقه. العدد عندي ما زادش حاجه، تمام، لان انا عندي هنا عدد الغرز من فوق اللي كنت بجمعهم من تحت هم فوق بحلقه واحده بس، سلسلتين، وهيكون ده دايما مكان الارتفاع بتاعي. لكن بصوا خلاص بعد ما احنا اشتغلنا كده ضمينا خلاص الجاكيت. علشان كده قلت لكم لو هتغيروا اللون غيروه في السطر اللي بعد السطر دوت، عشان ابتدي في نفس السطر اللي انا اشتغلته باللون اللبني اقفل بالشكل ده. بداية الكم بتاعي يكون بردك باللون اللبني، يعني اول ما وصلت الخيط بيكون بنفس اللون اللي انا اشتغلت بيه فوق. بعد كده ببتدي اشتغل، لو عاوزه اشتغل بقية الكم كله بلون تاني مفيش اي مشكلة. زي ما احنا شايفين بصوا تحت الابط مفيش اي فراغات. ابتدي اشتغل بقى هنا خلاص من هنا لغايه ما بوصل لطول الكم اللي انا محتاجاه. طبعا بالاضافه طبعا بنعمل حساب الطول اللي احنا بنشتغله في عدد السطور اللي بنشتغله بغرزه البليسيه او البريد الامامي والخلفي. كل غرزه بيكون فوقيها غرزه واحده بس لغايه ما بوصل لنهايه السطر. بيكون هنا عندي بردك غرزه واحده بشتغلها وبعد كده بقفل بمنزلقه في اول غرزه وارتفع سلسلتين، وهكذا داير داير بخلص الكم بتاعي لغايه ما اوصل للطول او الارتفاع اللي انا محتاجاه. فبالشكل دوت هضطر اسيبكم دلوقتي، هكمل بقى الطول بتاعي بتاع الجاكيت وكمان هكمل كم من الاكمام وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده بكون وصلت لطول الجاكيت وكمان كملنا الكم، بس لسه فاضلي الاسوره بس هنشتغلها بطريقه البليسي. هنا بردك اشتغلت 5 سطور بعد ما خلصت الطول اللي انا محتاجاه للجاكيت. اشتغلت 5 سطور بغرزه البليسي، كان ترتيبها 2 عمود امامي او بريد امامي وبعد كده 1 خلفي، 2 امامي و1 خلفي، وهكذا حتى نصل الى نهايه السطر. طيب انا عندي دايما العمود الاول والعمود الاخير بيكون عمود عادي بس عشان نقدر نشتغل بطريقه سهله. طيب انا هنا لما ابتديت اشتغلت 1 عادي وبعد كده 2 امامي وواحد خلفي، 2 امامي وواحد خلفي، وهكذا لغايه ما وصلت فين لنهايه السطر. في نهايه السطر ارتفعت سلسلتين وببتدي اشتغل على الوش التاني. في الوش التاني انا عندي ببتدي اشتغل اول عمود عمود عادي. العمودين اللي كانوا عندي الناحيه التانية امامي هيكونوا في السطر ده خلفي. ليه؟ لان انا زي ما احنا شايفين هنا اهو باين واضح عندي الامامي كده لما بقلبه الناحية التانية بيكون عندي خلفي، اذا هشتغل على كل واحد بيبان قدامي زيه بالظبط. هنا لما قلبت الناحية التانية بقى بالنسبة لي خلفي، فبشتغل 2 عمود خلفي والامام والخلفي بقى امامي، يعني بنعكس الشغل. واشتغلت 1 امامي، 2 خلفي وواحد امامي، 2 خلفي وواحد امامي لغاية ما بوصل لنهاية السطر. ارجع تاني اكرر، ابتدي ارتفع سلسلتين وبعد كده 1 عادي، واخيرا كمان في الاخر هنا بيكون 1 عادي، يعني دايما الاول والاخير عادي. بعد كده 2 امامي وواحد خلفي، 2 امامي وواحد خلفي. لما هنروح للجهة اللي في الظهر هيكون 2 خلفي وواحد امامي، تمام. وهنشتغلها دلوقتي بردك في الجزء اللي بيكون حوالين الجاكيت بالكامل.
طيب تعالوا نشوف احنا لما بنيجي نشتغل غرزة البليسيه على الأكمام عندي مقفولة بشكل دائري، مش مفتوحة زي الجاكيت نفسه، فبالتالي طريقة الشغل مش هتختلف في حاجة. يعني مش هشتغل الوش ده حاجة والوش التاني حاجة تانية، لا، الوشين عندي بيكونوا بنفس الشكل. هرتفع سلسلتين وهبتدي اشتغل. عندي اهو طبعا اول عمود هلف الخيط على الابرة، قبله فراغ وبعده فراغ. هنبتدي نشتغل هنا 2 امامي وواحد خلفي. عشان اشتغل عمود امامي او بريد امامي، الاتنين الاسمين واحد، بريد او عمود هما الاسمين واحد. بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، ارفع العمود على الابرة، اخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. كمان بريد امامي او عمود امامي بنفس الطريقة. ما بشتغلش من تحت حرف الفي يا بنات، بشتغل من امام الشغل او من خلف الشغل. لو قلت امامي بشتغل من الوش كده، لو قلت خلفي يبقى من الخلف. طيب اشتغلنا 2 امامي، هلف الخيط وهاجي بقى من الخلف. ده العمود المفروض هشتغله، قبله فراغ وبعده فراغ. باجي من خلف الشغل، هدخل بالابرة. المرة دي مش هرفع العمود على الابرة، لا، هدفعه تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده. اذا انا اصبحت دلوقتي بشتغل في خلف الشغل. هسحب الخيط واخرج تاني من تحته واكمل العمود بتاعي بشكل طبيعي. ارجع 2 امامي، 1 2، وبعد كده عمود خلفي، وهكذا بكمل بقى امامي خلفي امامي خلفي لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. 2 امامي و1 خلفي لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. في نهاية السطر بنبتدي نقفل فوق. اول غرزة اشتغلناها بغرزة منزلقة. الجزء اللي بشتغله بغرزة البليسيه او طريقة البريد الامامي والبريد الخلفي، لما بيكون مقفول انا بشتغله بنفس الطريقة في كل السطور. لكن لو مفتوح زي الجاكيت عندنا هنا دلوقتي، يعني الايد هنا مقفولة، فانا بشتغلها بشكل طبيعي، ما بغيرش ولا وش ولا ظهر. بشتغل الوش على طول، لاني دايما بشتغل على الوش، ما بدخلش لظهر الشغل خالص. تمام، بشتغله بنفس الطريقة، هي زي ما اشتغلت السطر الاول بشتغل هو برضه كل السطور اللي هشتغل. اما بالنسبة للجزء المفتوح فبيختلف، لان مرة بشتغل على وش ومرة بشتغل على ظهر الشغل، وهنشوف دلوقتي طبعا بيكون ازاي. برتفع سلسلتين تاني، وزي ما قلنا مع بعض هما مجرد سلاسل ارتفاع تمكنني بس ان انا اقدر اشتغل بسهولة. هلف الخيط على الابرة، وزي ما احنا شايفين انا عندي اول حاجة بتقابلني 2 بريد امامي، وهو واضح وبارز قدامي على طول. برفع العمود عندي كده على الابرة واشتغل 1 كمان عمود امامي عليه، يعني زي ما هو امامي بشتغله من فوق امامي، والتاني امامي بشتغله زي ما هو امامي. الخلفي من الخلف بردك بشتغله خلفي، وهتبصوا تلاقوا ان دايما الخلفي هيكون داخل لجوه كده، وعامل لي الشكل اللي هو الفراغات اللي بتكون ما بين كل بريد امامي وبريد خلفي. نرجع 2 امامي نشتغلهم امامي زي ما هما، والخلفي بشتغله خلفي زي ما هو. يعني انا بالنسبة للاكمام ما عنديش اي مشكلة، بكمل فوق الامامي امامي وفوق الخلفي خلفي لغاية ما بوصل لنهاية السطر، بقفل بمنزلقة وارتفع سلسلتين واكرر نفس المسألة. طيب لو انا بقى بشتغل الجزء اللي هو عندي هنا يا بنات، طيب نشتغله ازاي؟ انا هنا بعد ما خلصت الكمر علشان ابتدي اسس الجزء دوت اشتغله امامي وخلفي زي ما احنا شايفين، انا هنا اشتغلت على طول زي ما اشتغلت في الاكمام. اخر سطر عندي كان سطر اعمده، فبالتالي بقى السطر الاول من البريد الامامي والخلفي اشتغلته على طول بدون ما اسس له سطر من غرزه العمود. لكن انا عندي هنا الشكل عرض العمود، شايفين ده كده عرض العمود او سلاسل ارتفاع، يعني مره بيكون سلاسل ارتفاع ومره بيكون عمود زي ما احنا شايفين. فازاي اسسها؟ فبعمل لها سطر بغرزه العمود بلف، ارتفع سلسلتين وهشتغل بقى على عرض الشغل. بمشي على كل عمود اشتغل 2 عمود بلف بس، مش هشتغل على رأس العمود حاجة، هشتغل في كل عمود 2 عمود بلف، 1 2، وهكذا. كل عمود هيقابلني هشتغل عليه عمودين زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل للجزئية دي، لان هنا عندي انا بمشي على غرز بشكل طبيعي لغايه ما اوصل تاني للجزء ده وارجع تاني. يعني هنا فوق كل غرزه واحده بس، اما في المكان اللي هو بالعرض العمود جاي بالعرض بشتغل فوق كل عمود بالعرض بشتغل 2 عمود بلفه. هكمل بقى عمودين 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 لغايه ما اوصل لهنا اشتغل عمود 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 عمود، لان زي ما احنا شايفين هنا فراغ عمود عادي،
وبعد كده ارجع تاني من اول المكان هنا عمودين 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 لغايه ما اوصل للنهايه وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص اشتغلنا سطر بغرزة العمود بلفة زي ما احنا شايفين لغاية ما وصلت تاني لنهاية السطر عندي، واصبح عندي الشكل خلاص كده. انا وصلت لدرجة ان انا معايا عمود بلفة زي ما اكون بالظبط ايه وصلت لاخر سطر عندي ايه في ارتفاع الجاكيت. طيب تعالوا بقى نشوف انا كنت بشتغل ازاي بالنسبة طبعا للجزء الخاص بغرزة البليسيه او البريد الامامي والبريد الخلفي. برتفع سلسلتين، اول عمود بشتغل فوقيه عمود عادي خالص، عمود بلفة واحد، وبعد كده ببتدي اكرر بقى نفس الطريقة اللي انا بشتغل بيها هنا، اتنين بريد امامي وواحد خلفي، اتنين امامي وواحد خلفي كده. اول عمود طبعا انا اشتغلت فوقيه فبروح لتاني عمود ببتدي اشتغل عليه عمود امامي فرونت بوست دبل كروشيه كده، واحد اتنين، وبعد كده واحد خلفي باك بوست دبل كروشيه، ارجع تاني اتنين امامي وواحد خلفي، وبكرر دوت لغاية ما ارجع تاني للجانب الاخر اللي هو الطرف التاني. بمشي على كل الغرز لغاية ما اوصل للطرف التاني بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. لكن طبعا عاوزة اقول لكم على حاجة، في امكانكم ان انتوا تغيروا، ممكن تعملوا واحد امامي واحد خلفي، واحد امامي واحد خلفي، او اتنين امامي واتنين خلفي، او اتنين امامي واتنين خلفي، او تلاتة امامي وتلاتة خلفي، يعني على حسب الشكل اللي انتوا حابينه. الشكل دوت انتوا اللي بتحددوه ايه زي ما انتوا عاوزين. هكمل السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده وصلنا لنهاية السطر تاني. اتبقى عندي هنا بعد ما اشتغلت اتنين امامي اتنين عمود بلفة، هشتغل على واحد منهم خلفي باك بوست دبل كروشيه، وهشتغل على واحد بشكل طبيعي تحت حرف الفي زي ما احنا بنشتغل العمود بلفة العادي. طيب اللي انا كنت بقوله معاكم من بداية طبعا ما وصلنا لنهاية طول الجاكيت، ان احنا لما بنشتغل طريقة البليسيه دي على جزء مفتوح، انا هنا مش هقفل بمنزلقة واشتغل زي الكم داير داير، لا، انا هبتدي ارتفع سلسلتين وهلف شغلي الناحية التانية. طبعا الاعمدة اللي بتكون من هنا امامي هتلاقوها من ورا خلفي، تمام، والعمود الخلفي هتلاقوه امامي بارز قدامكم الناحية التانية. اذا انا بشتغل فوق كل عمود زي ما هو بالظبط. انا هنا اول واحد هيقابلني هو عمود عادي بشتغله عادي، اللي كان من الخلف خلفي هنا بقى عندي امامي فهشتغل عليه بريد امامي، اللي بارز لقدامي هنا بشتغله امامي، تمام. طبعا احنا لو لفينا شغلنا الناحية التانية هو كان بالنسبة لنا خلفي صح، لكن هنا لما دورت شغلي الناحية التانية بقى امامي. الاتنين اللي كانوا امامي في الجهة طبعا الناحية التانية ده هنا بقى عندي هنشتغلهم ايه خلفي. هبتدي اشتغل اعمدة خلفية على الاتنين دول، واحد اتنين، والعمود ده امامي اهو بالنسبة لي دلوقتي. هو طبعا في الخلف كان خلفي لكن هنا بقى امامي، هشتغله امامي وارجع اشتغل اتنين خلفي واحد امامي اتنين خلفي واحد امامي وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية السطر. طيب لما باجي بعد كده اوصل لنهاية السطر، بصوا خلاص الشغل بقى شكله ايه. انا بالنسبة للجزئية دي انا بشتغلش اكتر من 3 سطور يا بنات، ده بالنسبة لسن ايه المقاس الصغير زي ما احنا شايفين. كان ما كانش كمان نكتفي بالسطرين اللي احنا اشتغلناهم بالشكل ده، شايفين هو كمان حتى الجزء ده اهو جزء منهم بنقفله على الجزء التاني وبنركب الازرار بقى من تحت بالشكل ده سواء يمين او يسار. انا قلت لكم قبل كده ان انا مش بعرف بصراحة تركيب الازرار بالنسبة للبنت وللولد. هو في ناس بتقول للبنت في مكان وللولد في مكان، مش عارفة بصراحة يمين او يسار، لكن انتوا اكيد طبعا عارفين. وبالنسبة لي طبعا انا بركب في اي اتجاه ما عنديش مشكلة، بنت ولد بركب الازرار جهة اليسار عامة يعني، وبعد كده بقفل عليها الجانب دوت. بكمل الجاكيت كله بنفس الطريقة. الاكمام ممكن كمان اكمل على الاسورة سطر او سطرين كمان بنفس الطريقة. وبالنسبة للجزء ده يا اما اكتفي بالسطر اللي هو مثلا سطرين اللي احنا اشتغلناه اللي فات، او اكمل السطر رقم 3 اللي احنا بنشتغله دوت وبكمل بنفس الطريقة الكم التاني.
وبكده بكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو. شرحنا مع بعض ازاي نقدر نعمل كولا او شكل صدر بشكل السبعة زي ما احنا شايفين، نكون منه بلوفر، نكون منه جاكيت زي ما انتوا عاوزين. وقلنا كمان ازاي نقدر نعمله لكافة المقاسات. بعد كده لو حابة انك تزينيه بوردة منتفخة او مثلا لعبة عربية، طيارة، اي حاجة انت حابة تزيني بيها، فراشة، اي شيء انت حابة تزيني بيه بتزيني بيه الجاكيت. لو حابة تسيبيه سادة زي ما هو زي ما انتوا شايفين في منتهى الجمال والشياكة والرقة. نقدر نطبقه طبعا من سن الاطفال خالص لسن الكبار كمان اللي هو فوق ال3 اكس لارج. اتمنى ان فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يستر امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.